النفس من تريد شغله لا تعلمها عليه. نطلع نتونس، نسافر، اشتري هاي اشتري هاي، سوى هاي سوى هاي، مو كله ايه. لا تدع النفس وهواها فإن في هواها أذاها. بعدين شني؟ تجرك الشغلات بسيطة، شغلات بعدين تجرك الشغلات مخالفة للمروءة، بعدين تجرك الشغلات مكروهات، بعدين تجرك للحرام. هم تقلها ايه، هم اقلها ايه، واذا انا شنو وقعت مرة قلها لا، شغلة لا، اثنين ايه، ثلاثة لا، ثلاثة ايه، خمسة لا. يعني مو دائما النفس ايه، شو تريد ايه، نروح للقهوة ايه، نلعب طوبة ايه، كذا ايه، سوى حرام لا، لا، شغلة لا، ناخذ غيبة لا، اخدع فلان لا. مو دائما ايه. خلي وحدة من قوانين تزكية النفس لا، هاي بس حرفين لا، خلص هاي قانون لا. مو دائما ايه، احكي ويا فلانه ايه، شاقه ويا فلانه بالوظيفة ايه، مو كله ايه يا اخي، مو كله ايه. لا تقرا هذا الكتاب لا، اقرا. الامام علي عليه السلام يقول انما هي نفسي اروضها على التقوى. يربيها، يروضها. انت شايف بعض الشباب من يريد يسوي مثلا، هسه امثال قريبه، مرات يريد يسوي له يعني يريد يتقرب له من مرأة، يصير حباب ويصير حنين ويصير حكيم ويصير سبع ويصير غيور. يا اخي ذني طبقن على روحك، طبقن على الاخر، طبقن على روحك. هسه انت مو صرت قلب والده، يصير قلب والده على روحك، يعني مو كله قلب والده على الاخرين. شوية انت روحك مرة ركعتين قبل لا تنام، اقرا زيارة عاشوراء، صفحتين من شوية، ها شوية لما تاخذ الطريق. النفس يراد لها انتباه.